السلام عليكم ورحمة الله. معكم محمد خليل من قناة بيكام انجينير. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا الدورة ديالنا ديال الخوارزميات، وفي هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا واحد لانتروديكسيون على لي طابلو. Les tableaux est un ensemble de valeurs portant le même nom de variables et repéré par un nombre s'appelle un tableau. Le nombre qui au sein d'un tableau sera repéré, chaque valeur s'appelle indice. واخا شنو هو طابلو هو بزاف ديال لي فاريابل دو ميم تيب. يعني اول حاجه خصك تعرفها، يعني بحال عندنا بزاف ديال لي فاريابل كنجمعوهم سو لو ميم نون. يعني هذه هي الهضره اللي بغا يقول لنا ان ensemble de valeurs portant le même nom de variable est repéré par un nombre s'appelle un tableau. يعني داك لو نون هو تيتسمى بحال روبير ديالو، يعني هو باش كتمشي لداك لا طابل ولا لو طابلو ديالك. Le nombre qui au sein d'un tableau sera repéré, chaque valeur s'appelle indice. وهذا الطابلو كل élément منه عنده l'indice ديالو. Chaque fois que l'on doit désigner un élément du tableau, on fait figurer le nom du tableau suivi de l'indice de l'élément entre parenthèses. أي élément بغينا نهضرو معاه كنديرو تي دو اي، اولا اما تدير اقواس ولا كدير معقوفتين. في لا بروغراماسيون كيكونوا هذه هي الصحيحه. بالنسبه للالغوريثم اللي كتبتي في الكتابتين صحيحه ماشي مشكل، لكن هذه هي كتابه براتيك، يعني لا كونفونسيون اللي معمول بها. كدير تي دو اي، يعني تي دو زيرو تي دو ان، يعني كتهضر مع الطابلو بهكا. نديرو واحد ليكزومبل. مثلا عندي واحد، شنو نقولوا، مثلا عندي واحد لا كلاس فيها بزاف ديال لي زيتيديون، فيها مثلا 10. الا بغيت نديكلاري هاد 10 يعني خصني ندير لي فاريابل ديالي يكونوا بحال هكا. هاد 10 ديال الناس، مثلا النقطه ديال الفيزيك نورمالمون خصني ندير نوت 1 مثلا، نوت 2، نوت 3، بوان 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 حتى نوت 10. نورمالمون هادشي اللي قرينا هو هذا لحد الساعه. يعني باش نديكلاري هاد لا نوت خصني نديكلاري 10 ديال لي فاريابل. وتصور لو انه عندي 10,000 تلميذ في مؤسسه على قدها، واش غادي نديكلاري 10,000 فاريابل؟ ما يمكنش، بقيت تما. يعني خصني شي طريقه كيفاش نخدم هادشي. علاش جاو الناس بلاتي هنا بعدا ضروري يكون عندنا مثلا تيب نديرو مثلا ريال، لان لا نوت فيها لا فيرغول. جاو الناس واختاروا لنا واحد الطريقه، قالك سيدي عوض ما تقدر دير هكذايا، الناس هادو الله يجازيهم بخير سهلوا علينا الحياه. قالك عوض سيدي ما تقدر ديكلاري ليا 2000 فاريابل، تجي ودير ليا مثلا طابلو نسميوه مثلا نوت، مثلا هكا. انا عارف بانني غنبغي 10 ديال لي نوت، كدير له هكذا طابلو نوت 10، وغادير لي هنا غير لو تيب ديالي طابلو نوت 10. هذا هو لو نو ديال لو طابلو ديالنا، وغادي ودير لي غير. يعني ها انت هاد لي نوت كاملين جمعتيهم. قالوا لنا على حساب لانديس مثلا بغيت لا نوت 3، ساشون كو لانديس الاخوان كيبدا لنا من زيرو. ديما لانديس كيبدا لنا في لا بروغراماسيون من زيرو. مثلا هنا عندنا 10، راه تكون عندنا لاطاي غاديه من زيرو حتى للناف، من زيرو حتى للناف. تيكون عندنا يعني 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هادو هما اللي كيكونوا عندنا من زيرو حتى للناف. الا حسبتيهم من 1 حتى 9، 9 بليس 0 هي 10. يعني مثلا باش نهضر مع لا نوت ليليمون نوت كندير هكذا نوت كيما مكتوب له نوت طابلو كاتبينو باسم نكتبو هنا، كنديرو نوت دو 0. هذه هي كتساوي لنا هي نوت ونكتبناها بطريقه عاديه. ونوت ديال
راه هي نوت 2. خصنا هنا واحد اس باردون. هنا راه ان صغيره ماشي ان كبيره، غير مايكروسوفت وورد فيه شويه ديال الاجتهاد، يعني كيعاونك شويه في الكتابه. يعني راك رجعتي للسطر، يعني راه خصك كلمه حرف كبير. يعني قلنا لي زانديس كيبداو، ولا طاي ديال الطابلو ما عمرها كتكون مثلا. ما يمكنش ليا نجيو ندير نوط مثلا ديال 11 هنا، ما يمكنش. انا عندي غير 10. يعني لا طاي ديال الطابلو ديما تتكون لينا طاي موان 1. يعني كيمكن ليا نمشي حتى لنوط دو 9، ما يمكنش ليا نمشي حتى لنوط دو 10. ما يمكنش. هي هذاك الشيء قلنا طاي موان 1. مثلا هذه 10 هي لا طاي، يعني غنمشي حتى طاي موان 1 اللي هي تساوي ليا 10 موان 1 اللي هي تساوي، يعني كنمشي حتى لنوط دو 9. ونوط دو 9 راه هي نوط 10، لأن قلنا كنبداو من 0. هادشي كامل غنشوفوه في هاد لابارتي. ديكلاراسيون دان طابلو. on précise le plus grand indice taille، يعني كتعطي لا طاي الماكسيمال اللي ممكن توصل ليها. مثلا هنا عطاونا ان وها هو لو نو، وديما هذا مو كلي، مو ريزيرفي ديال الالغوريثم طابلو كتعطيه نو. وهنا كدير تيب. هادشي اللي درنا هنايا، هادي مو ريزيرفي، ودرنا هنا نوت لو نو ديال لو طابلو. هنا عطيناه لا طاي ديالو اللي هي 10. اكزومبل دان طابلو دو نوت. ها هو طابلو نوت 15 اونتي، يعني هذا غيمشي لنا من 0 حتى ل 14. ها هي شاك نوت انديفيديال سوغا نوطي، هي نوت دو 0 نوت دو 1. يعني اما كدير الاقواس اما كدير لي هذوك لي معقوفات، واقيلا ما عرفتش سميتو لي كروشي، ماشي لي غيومي. لي غيومي هما هذوك المعقوفات، لي كروشي هما هذوك بحال المربعين. سكوير براكيتس بلونغلي. يعني قلنا 15 نوت دو 15، يعني كيمشي لنا نتوما كما كتشوفوا من نوت دو 0 نوت 1 جيسكا نوت دو 14. الا مشيتي من 0 حتى ل 14 تلقى هي 15. Les indices commencent généralement à 0 et non pas à 1. ديما الانديس يبدا لنا بالزيرو. الانديس ديال الطابلو كيبدا لنا بالزيرو في لا بروغراماسيون، كنبداوش بالواحد. لي طابلو الخوت بلونغلي هما arrays. ان array ولا مصفوفات، يعني كتسمعوا هاد لو مون بالنسبه للناس اللي كيقراو لا بروغراماسيون بلونغلي اسمها array، ما اسمهاش طابلو. لافونتاج دي طابلو سي لو تريتمون اون utilisant دي بوكل. يعني لافونتاج هو انك كتتعامل مع دوك لي فاريابل ديالك بلي بوكل. وقلتها لكم ديجا، قلت لكم في لي طابلو غادي نعرفوا الدور ديال لي بوكل. لي بوكل مهمين بزاف في لي طابلو. بالنسبه للناس اللي ما فهموش مزيان لي بوكل، عاودوا شوفوا لو كور ديال لي بوكل ديال الالغوريثم وديال لونغاج سي، انهم راه مهمين بزاف سيرتو في لي طابلو. ودون ان طابلو لا فالور d'aindice doit être un nombre entier. يعني لا فالور ديال لانديس ما عمرها كتكون 0.1.25 اولا شي كاركتر، ديما كتكون ان نومبر اونتي 0 1 2. انا ما يمكنش نقولوا سير لي لانديس 0.5، راه ما يمكنش. اولا سير لي لانديس راه ما يمكنش. يعني لانديس ديما تيكون ان اونتي être égal au moins à 0. يعني ما يمكنش تكون عنده شي فالور اقل من 0، موان 1 موان 2 ما يمكنش. يعني كيبدا او موان 0 وسير على حساب الطابلو ديالك شنو فيه لو طابلو. être inférieur ou égal au nombre d'éléments du taille، يعني كيكون ديما اصغر من او يساوي لو نومبر ديليمون دي طابلو. عندك 10 د لي زيليمون راه ما يمكنش انه يفوت 10. يعني هذه هضره باينه كما شفنا في ليكزامبل. شرحت لكم هادشي قبل ما نشوفوه، عند بالي راه ما درتوش في لو كور ديالي، صح راه كاين اكزامبل. عندنا واحد ليكزامبل ديال un tableau. قالك écrire un algorithme qui déclare et remplisse un tableau de cette valeur numérique en les mettant toutes à 0. خدموه سي ميو. شوفوا واحد طابلو نديرو الغوريثم طابلو مثلا. عندنا هنا طابلو، عندنا واحد لي فالور نسميوهم فالور نديروهم بزيرو. قالك 7، يعني فالور دو 7 اللي هما يكونوا دي زونتي. نجيو هنا نديرو لي فاريابل ديالنا ونخليوهم لحد الساعة. ضروري نحتاجو
كنحتاجو واحد الاي باش نبوكليو بها، غتكون حتى هي اوكسي. نجيو نديرو الديبي ديالنا ونديرو بوغ اي allant de 0 pour i allant de 0 à 6. قلنا ديما طاي موان 1 غتمشي لأنها تبدا لنا من 0 0 1 2 3 4 5 6 يعني 7 ديال لي فالور. pour i allant de 0 à 6 écrire بلا écrire كاع نديرو سمينا الطابلو ديالنا فالور، غنديرو فالور دو i reçoit 0 fin pour و fin allant. كما كتلاحظوا درنا واحد بوغ اي غتمشي لنا من 0 حتى ل 6. غنديرو فالور غنعمرو بها داك الطابلو، يعني فالور ديال 0 غتكون فيها 0، فالور دو 1 يعني الطابلو ديالنا يكون بحال هكا. ندير لانسيرسيون، ندير واحد طابلو يكون فيه 2 4 6 7 فالور، هو الطابلو ديالنا. اي عندنا هنا اي كتساوي لنا 0. نزيدو واحد القضيه اخرى، يكون عندنا هذا، نحيدو كاع هاد الطابلو هذا، يكون عندنا 2 كاز تمسح الله يهديك. نديرو 2 كاز باش نشرحو مزيان. هنا عندنا اي كتساوي لنا 0، هنا اي كتساوي 1، اي كتساوي 2، اي كتساوي 3، اي كتساوي 4، اي كتساوي 5. قصد 4 كلينا شوف العكز شنو كيدير، 4 5 6. هنا لا بوكل في الاول اي شنو كانت تساوي 0، يعني غنديرو هنا فالور دو 0 هي 0 كتساوي لنا 0. ايجي عاوتاني يخرج ارجع عاوتاني انكريمونتي اي غتولي لنا 1، فالور دو 1 0، عاوتاني كذلك فالور دو 2، كل ما عمره لنا بزاف. يعني هذا هو هادشي اللي غدير لنا لا بوكل. ولا بغينا نديرو واحد البوكل ديال لافيشاج ميم برانسيپ، كاع نجيو كوبيو هاد لا بوكل نيت، غنجيو نديرو لا بور اي allant de 0 à، نديرو ليه écrire مثلا l'élément، نديرو i plus 1، نديرو هكا باش يعطينا تساوي، ويعطينا فالور دو i كما كتلاحظوا. كتبنا هاد ليليمون كما هي، غيخرج غيلقى هادي على برا ديال لي غيومي، يعني غادي اي بلس 1. علاش درنا اي بلس 1؟ يعني انت بالنسبه لك كبروغرامور راك عارف بان الطابلو كيبدا من 0، ولكن بالنسبه لواحد ليوتيليزاتور ما كيفهمش كيفاش هذا تيقول لي فالور دو 0. انا بغيت لا بروميير فالور هو كاتب لي 0، يعني غدوخو. يعني داكشي علاش كتحاول انك الكتابه تيمشيو صحيحه، الا درتي له هكذايا راه صحيحه، ولكن سي ميو انك كدير له هكا باش كتبان شويه انت قاري وكتفهمو، لانه هو ماشي بروغرامور، ما عارفش بانه راه تتبدا القضيه من الزيرو في لي طابلو ولا هادي. انت بالنسبه لك تشرح له عادي. لي طابلو الخوت كيتحتاجو بزاف لي باز دوني، المهم بزاف ديال الحوايج، اغلبيه لي باز دوني. بليس 1 قلنا اي، يعني مثلا هنا فاش تكون 0 يافيشي له ليليمون 1 يساوي فالور دو اي، فالور دو 0 ديجا قلنا عمرنا الطابلو كله بزيرو يافيشيها وهي غادا. يعني هذه كانت واحد لانتروديكسيون على لي طابلو. كما كتشوفوا راه ماشي شي حاجه صعيبه، عشان واحد يشوف لي طابلو كيتخلع راهم ساهلين. صحيح هو هذا نفسو اللي درنا الغوريثم تيست طابلو تيست. هنا راه منين كوبيت هاد لو كور راه عندهم خطأ، طابلو دو 7 تيست دو 7 او نيميريك ماشي دو 6.
راه 7 ديال لي فالور من 0 حتى 6 راهم 7. فاريابل اي او نيميريك نورمالمون صغيرة لأن تنخدم بإي صغيرة بوغ اي الون دو 0 à 6 تيست دو اي غوسوا 0. داكشي اللي درنا في بور فان الغوريثم. هنا طابلو ديناميك كنشوفوه حتى لا فيديو الجايه. يعني ميم برانسيپ غير هذا طابلو اللي درنا دابا حنا طابلو ستاتيك، يعني لا طاي ديالو كتكون عارفها من الاول. وكاين ديك اللي ممكن ما تكونش عارف لا طاي، يعني كدير طابلو ديناميك. بالنسبه لنا فاش ندوزو لونغاج سي غادي نوريكم غير طابلو ستاتيك. الطابلو ديناميك غادي كيتخدم نورمالمون بلي بوينتور، وحنا مازال ما شفناش لي بوينتور. غادي نوريكم كيفاش تخدموا طابلو ديناميك بواحد الطريقه ديال قوارب وصافي. كنا نعرفوا لي بوينتور غادي نعرفوا لي طابلو ديناميك بالضبط كيفاش كيتخدموا. المهم هنا نحبس لا فيديو ديالي، والسلام عليكم ورحمه الله.